مبروك لكل الناس، تم تحويل الدفعات بنجاح. لو دفعاتك لسه ما وصلتش ما تقلقش خالص، لأن بيتم تحويل الدفعات من يوم 7 إلى يوم 12، والنهارده 8. فمعظم منشئ المحتوى وصلت له الدفعات بتاعته وتحولت في جوجل ادسنس زي ما انتم شايفين كده. تمام، فما تقلقش خالص. لو لسه الدفعات بتاعتك ما وصلتش معانا لحد يوم 12، بعد يوم 12 لو الدفعات ما اتحولتش يبقى في مشكلة عندك، تقدر تكلم الدعم الفني وتشوف المشكلة فيها ايه. تمام. معرفة أرباحك في أدسنس بعد التحديث الجديد. تمام. طبعا كلنا عارفين ان تم تحديث جوجل ادسنس في التحديث الجديد اللي هو ظاهر قدامكم ده. فممكن واحد يدخل كده يبص يلاقي هنا الرصيد صفر. تمام، فما تقلقش خالص. فحضرتك الاول تدخل على حساب ادسنس وتعمل معاه الخطوات دي وتشوف الارباح هتظهر معاك ولا لا. لو ما ظهرتش يبقى تقدر برضو تكلم الدعم الفني وتعرف ان المشكله فيها ايه. لو ما ظهرتش بس ده هيكون بعد يوم 12، لان احنا لسه معانا زي ما قلنا من 7 ل 12 بيتم تحويل الدفعات. اول حاجه انت هتيجي تدخل على الدفعات، بعد كده هتضغط عليها، بعد كده هتجيب معلومات الدفع. ممتاز جدا يا شباب. زي ما انتم شايفين طبعا هنا حساب الدفعات يوتيوب تم تحويل الدفعات 113 دولار و38 سنت. تمام. طيب انا دلوقتي مثلا دخلت ولقيت الخانه دي اصفار. لو انت دخلت لقيت الخانه دي اصفار مثلا يعني زي كده. تمام. انت لقيت ارباحك جايبه صفر من بره زي ما قلنا، وارباحك جايبه صفر من جوه. تمام. فانت طبيعي تدخل تضغط على المثلث ده كده. فالمثلث ده يفتح معاك كده، هتقول يوتيوب مصر دولار امريكا، هتضغط على يوتيوب حساب الدفعات يوتيوب. تمام، هتختار حساب الدفعات يوتيوب فيظهر معاك الارباح بتاعتك اللي هي 113 سنت. تمام. فانت ما تقلقش، لازم تدخل على الدفعات، بعد كده معلومات الدفع، بعد كده تبدا تدخل لو الحساب الدفعات معمول ادسنس زي كده. تمام، وجايب لك صفر، لا ادخل. لو انت شغال على قناه على اليوتيوب هتبدا تدخل على معلومات الدفع اللي هي بتاع اليوتيوب مع حساب الدفع يوتيوب. تمام، فهتلاقي الارباح بتاعتك ظاهره معاك بالشكل ده. هو ده التحديث الجديد بتاع جوجل ادسنس. تمام. طيب امتى اقدر استلم الارباح بتاعتي؟ يعني انا لو جبت 50 دولار هقدر استلم الارباح بتاعتي؟ لا طبعا. هتيجي هنا عند ارباحك، بقول لك هنا وهتبص كده هتلاقي بيقول لك تستلم الدفعات الشهريه اذا كان مجموعها يساوي 100 دولار. تمام، على الاقل الحد الادنى للعائد. تمام. يعني مش هتقدر تستلم دفعاتك الا اذا الحد الادنى بتاعها 100 دولار. يعني 100 دولار الا سنت مش هتستلم. 100 دولار وانت طالع، يعني 100 دولار و101 دولار 102 دولار 105 سنت 107 سنت 113 سنت. يعني اللي انا عايز اوصله لك ان حضرتك تقدر تستلم ال 100 دولار. لو جمعت ال 100 دولار فما فوق، يعني 100 دولار 101 102 130 سنت 140 سنت 150 سنت 100 دولار و50 سنت 100 دولار و30 سنت هتقدر تستلمها مفيش اي مشكله. طيب لو جبت بقى 100 دولار الا سنت واحد، 100 الا سنت واحد مش هتقدر تستلم الا لما تكمل السنت ده عشان يتم تحويل ال 100 دولار كامله. تمام. ده كان الارباح بتاعتك تساوي كام عشان تقدر تقبض او تقدر تاخد الارباح بتاعتك. يعني زي ما قلنا كده اقل الحد الادنى لتحويل الارباح وتقدر تستلمها من حسابك البنكي 100 دولار. اقل من 100 دولار مفيش، فوق ال 100 دولار تقدر تستلم مفيش اي مشكله. طب هتبدا تتحول الارباح بتاعتك في 21 9. 21 9 يتم تحويل الارباح. هتجيلك رساله ان تم تحويل الارباح بتاعتك الى حسابك البنكي. يعني هتجيلك رساله ان تم تحويل الارباح بتاعتك وهي في الطريق الى حسابك البنكي. هتبدا تتحول الارباح بتاعتك في يوم 21 9. تمام. لو جات لك رساله على ادسنس ان تم تحويل الارباح بتاعتك الى حسابك البنكي او حسابك المصرفي، تمام، فتاكد ان هتاخد في 5 ايام عمل. 5 ايام عمل يعني هتوصل لك الارباح بتاعتك في غضن 5 ايام عمل. طبعا هتطلع منهم الخميس والجمعه. تمام، وتحسب 5 ايام عمل عشان توصلك الارباح بتاعك في حسابك البنكي، وتدخل حسابك البنكي وتقدر تقبضها من البنك. لو انت عامل حساب جاري بالعملات الاجنبيه، لو انت عامل حساب بالجنيه المصري هتقدر تستلمها من اي ماكينه اي تي ام.
تمام، وتبدا تحط الفيزا بتاعتك وتبدا تسحب الدفعات بتاعتك بكل سهوله، فما تقلقش خالص. طبعا لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناه وفعل الجرس على الكل. اشوفك في فيديو جديد. السلام عليكم.